السلام عليكم ومرحبا بكم. اسقاس امقاس، رانا في زمان تاع الناير، ينعاد علينا وعليكم ان شاء الله بالصحة والهنا. اليوم جبت لكم كيفية تزيين قفيفات تاع الناير ولا تاع حنا نقولوا له المخلط، كاين اللي يقولوا التراس، كل واحد وكيفاش يسميه، كل منطقة وكيفاش تسميه. انا اليوم جبت لكم هذا التزيين البسيط تاع القفيفات تاع المخلط ولا تاع العام، نقولوا له ثاني العام. راح تشوفوها معايا ان شاء الله. وهذو هما المشروع اللي راهو داير حاله، ومشروع جد مربح من العام للعام في زمان تاع الناير، للاطفال ولا للدراري كامل يبغوا هذا الصوالح. المهم راح ان شاء الله تشوفوها معايا بكامل التفاصيل. هي فكرة بسيطه، تزيين بسيط كما راكم تشوفوا. انا ما نحبش نكثر بزاف، نبغي حاجة simple وتكون شابه. الى عجبتكم خلوا لي في التعليق. راح ان شاء الله نصلوا ونسلموا على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. واللي مازال ما شاركش معايا في القناة، فضلا وليس امرا abonner مع تفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. والى عجبتكم الفكرة والفيديو ما تنساوش ديروا لي j'aime وتخلوا لي تعليق. راح ان شاء الله نصلوا ونسلموا على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وراح ان شاء الله نبداو. بسم الله. رايحين نشوفوا واش استعملنا. انا عندي هنايا هاد القفيفات تاع الحلفه ولا الدوم، كل واحد كيفاش يسميهم، وعندي بقايا تاع هاد الزيكزاك و les dentelles وهاد les galons تاع القبايل كامل. راح ان شاء الله نخدموا بهم ونديروا بال اللصقه تاع ال silicone pistolet. نتمنى ان شاء الله كامل البنات يكون عندكم هذا ال pistolet مع اللصقه، راهي دير 3 ب5000، راه ينفعك بزاف في حياتك اليوميه. كل مرة تحتاجي حاجة باش تلصقي تستعمليه، عملي بزاف وراح يهنيك. وانايا هاد القفف كانوا عندي اقدم، كل مرة ندير عليهم تزيين. هنايا كي تكوني par exemple خدمتي موديل والعام الجاي بانت لك باش تبدلي الفكره، كما نعرفوا حنا نحبوا التغيير، انا شخصيا نحب التغيير. واش راح ديري؟ حكمي السيشوار وبداي تفوتي كامل على وين درتي اللصقه، وراح يطير معاك بالخف، ومن بعد اغسليها عادي. هذو راهم يتغسلوا، فقط نشفيها مليح، ويا حبذا لو انك تغسليها في زمان تاع الصيف باش تنشف معاك bien ومليح، ما تقعدلكش منديه، parce que هذه راهي حره بالحلفه الدوم ولا مش عارفه. المهم la matière اللي مخدومة بها مادة بزاف هايلة و تاع زمان. شوفوا هنايا بديت ندير في اللصقه toujours. هنايا هاد القفف تجي جهة مفينيه وجهه وين تكمل الخدمة تجي عوجه كما شفتوها. نبداو toujours من الظهر وراكي ديري في اللصقه. هنايا ال pistolet سخنيها مليح وبداي غير بالعقل، دي وقتك وراكي تخدمي باش تجيك الخدمة متحوفه ونقيه. شوفوا، وفي الاخير ديري هكا لصقيها وبداي طبطبي على هذيك اللصقه باش تشف معاك ونحي الزايد. شوفوا معايا بهذه الطريقة. ورايحه ندير نفس السفيفه اللي خدمت بها ولا ال galon، رايحة نديرها في القاعدة كما راكم تشوفوا. toujours نبداو وين بدينا من الجهة اللي مليه باش كي تبريزونتيها تجيك الجهة مفينيه. شوفوا، وتبداي ديري في هذاك السيليكون ولا اللصقه. وكما قلت لكم هذا مشروع بزاف هايل، واللي تخدم المشاريع انا نصيحتي لك profitez هذا المواسم، زمان تاع رمضان par exemple تخدمي la pâte feuilletée ولا تخدمي ما على باليش انايا les quiches، المهم flan تاع المقاهي، شغل هذو تاع كسمو تاع المشاريع يبغي المناسباتيه. كيما دروك زمان تاع هذا تاع الناير راهم يديروا هاد القفوف توزيعات. راني ان شاء الله ثاني راح نحط معكم توزيعات الى كتب ربي، parce que ça y est ما بقاش الوقت بزاف ان شاء الله. شوفوا انا كملت هنايا، راح ندير فقط l'insigne هذيك تاع اسقاس مقاس، ما نعرفش انا بزاف فيها. المهم عندي هاد السفيفه اللي يجي فيها هادو les pompons هادو تاع les couleurs، رايحة نحيهم كامل وندي تدي اي لون عجبك. انا راح ندير هذا le vert pistache. شوفوا راح نحي هاد الزوائد كيما نحيت هذوك الاخرين. شوفوا هذوك les petites boules اللي يجي فيهم la couleur، ورايحه ندير باللصقه هذيك l'insigne. شوفوا تبداي ديري خط باللصقه. بهذه الطريقه. شوفوا انا كان طافي معايا ال pistolet هنا، وين كي زعما تكوني تخدمي به وراكي راح طولي طفيه، فيه واحد القفله باه تطفى باش يستوبي، ما يبداش يسخن لك ويخرج لك في اللصقه. شوفوا درت هذيك الاشاره، هذاك الخط الطويل يقولوها l'insigne تاع الفرشيطه، مانيش عارفه انا، سمحوا لي خاوتي ما نعرفش واسمها. المهم نمقص ونزيد ندير باللصقه، كتشوفوا معايا نزيد نحي parce que انا هذا le vert pistache راح يكمل لي. ندير هذه بهذه الطريقة بال pistolet toujours، ومن بعد تبعي على هذيك اللصقه. شوفوا هكا، وزيدي كملي حتى تكمل اللصقه. من هادو القفف بهذه الطريقة راح تخدمي بهم، تكتبي بهم l'alphabet. تبعي اكتبي الحرف باللصقه وتبعيه بهذ السفيفه. كاين بزاف سفيفه تاع القبائل جرقيقه شابه، خيريك فيها عده اشكال وانواع والوان. شوفوا نحي هذو الزايد بهذه الطريقة، ورايحه ندير نخدم هذه، نكمل هاد l'insigne. حاجة بسيطة وسهلة وتجي simple وبزاف شابه. خلوا لي رايكم كما قلت لكم في التعليق الى عجبتكم هذه الفكرة. وهنايا كي من هكا تقدري كيفاش تسوقيهم، ديري لا عندك page ولا الحساب الخاص تاعك تاع الفيسبوك، partager في les groupes، روحي شوفي الحوانتيه اللي يخدموا هذو تاع العام، عرضي عليهم الفكرة تاعك واعطي لهم السعر وتفاهمي معاه في السعر. الاول بالك ما يحكمش عليك، الزوج sûr راح تطيحي في واحد اللي راح يساعدك وتتعاملي معاه بهذه الطريقة، تسيبي روحك بديتي المشروع تاعك. شوفوا نزيد هذه الفكرة الثانية مختلفة تماما عن الفكرة الثانية. انا ديت هذا ال galon اللي فيه هاد النواشات الصغار ونكمل بنفس الطريقة. انا هذا ال galon ما بقاليش فيه بزاف، قلت نكملو على هذه. واللي تخدم المشاريع لازم ديري تخدمي بال gros، تشري بوبينه كبيرة ولا شوفي عند اللي يبيعوا ال gros اللي يساعدك تخدمي على ضربه. انا رايحة نزيد هنايا في اللصقه، اللصقه كملت لي، هاد اللصقه تتباع 3 ب5000، اشري على ضربه. وكما قلت لكم هذا ال pistolet بزاف هايل، حاولي انه يكون عندك في الدار يساعدك بزاف. شوفوا ورايحه نكمل حتى وين نلحق la fin. وكما قلت لكم toujours بداي بالجهة هذه اللي شغل جاية شوية خاسرة. شوفوا انا هذا ال galon جاني سوا سوا، وفي الاخير ديري هنا اللصقه وين هنايا تلصق ولصقيها بهذه الطريقة. هنايا شوفوا ورايحه هذوك اليدين تاع القفه رايحة نغلق عليهم بهذا ال galon. شوفوا كشغل نعطي لها شكل مختلف على القفه الاولى. شوفوا هنايا انايا هذه السفيفه راهي بزاف طويلة parce que هذا راه rouleau كبير، دوكا نقص منه شوية باش يساعدني في الخدمة. المهم اللصقه هنا ديري غير في الاول وفي الاخر، قسمه تحكمي هذيك الجهة ورايحه تروليها عادي باش راح تدي معاك لصقه بزاف. شوفوا انا نقص منها باش تجيني عملية وتسهل معايا الخدمة. شوفوا تبداي تدوري بهذه الطريقة وراكي تلويت باللي تعمري كامل هذيك اليد راح تتخبى معاك. شوفوا هكا حتى تكمليها كامل. وهذا ال galon تتباع بوبينه كبيرة الله اعلم فيها 20 متر ولا، المهم فيها خير وبركة كما نقولوا، تتباع 20 mille ولا 15 mille والله ما عقلت. المهم الله اعلم 20 mille. والاخرى دير 5000 للمتر اللي فيها هذوك النواشات. وهذيك تاع اللي فيها هذوك les petites boules تاع les couleurs دير 6000 ولا 8000. المهم انا كنت شريت على ضربه. المهم هذو les prix entre 5000، 6000، المهم ما تفوتكش 10000 ولا 10000 للمتر. نكمل وتاني كي نلحق la fin تاع ال bras هذيك تاع اليد، التالية تاع اليد، رايحة ندير اللصقه ونحي الزايد. شوفوا معايا هنايا نكمل كشغل نخبي كامل هذيك اليد. ومن بعد رايحة نحكم ال galon نفسه، نكمل ندير بهذه الطريقه، ندير شغل خط هنايا في الوسط تاع القفه باش ما تجينيش صامطه، parce que كان فيها espace كبير. شوفوا نديرها هذا ال galon نديرو في وسط تاع القفه، ديري خط بالسيليكون وراكي تتبعي، حاجة خفيفة وسهلة. شوفوا هنا ما تزيري على ال galon ما والو، حطيلو راحته عادي. شوفوا هنايا بهذه الطريقه، وفي la fin راح نمقص ونلصق القرن مع القرن كما نقولوا هكا، ونزيد ندير خط واحد اخر في الاخير هنايا باش يعطيلو شكل شباب. نروح دائما وين ما بدينا بنفس الطريقه. شوفوا ديري الاول باش يتحكم معنا هذاك ال galon، ومن بعد نبداو نديرو بالسيليكون وراكي تلصقي بنفس الطريقه. شوفوا وهنا كما قلت لكم السيليكون سخنيه مليح باش يحكم معك غاية بهذه الطريقة. وفي الاخير شوفوا نقصي هذاك الزايد ولصقي هذيك الحاشية مع البديه كما بديتي. شوفوا وهنايا بالمقص بهذه الطريقة. ومن بعد حسيتها شوية خاوية هاد القفه، ديت هذوك les petites boules تاع les couleurs وبديت نلصق كل بين كل خط وخط اللي درتو بال galon ندير هذو les petites boules. شوفوا هنا فيهم الوان مختلفة، ندير كل لون اللي عندي، وندير في الصف الثاني هذيك في هذاك الاخر الفارغ الثاني ندير نفس الشيء، فقط هنايا راح ندير في الوسط. شوفوا بين كل بوله وبوله اللي درتها ندير واحدة. شوفوا شغل درت الفوق 4، لتحت ندير 3. وهاد الافكار كل وحده تحط واش تحب، شغل الفكرة اللي في راسك ديريها. انا عطيت لكم فقط هذه كافكار، وانتيا لك الاختيار. شوفوا هنايا هاد القفه الاولى والقفه الثانية، وراح نشوفوا ان شاء الله الشكل النهائي تاع الفكرة تاعنا اليوم. شوفوا معايا هذه هي الفكرة تاعنا. كنت درت زوج قفف ساهلين simples بسيطين، تزيين بسيط جدا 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 باقل تكلفة. وهنايا السعر تاع البيع تاع هذو القفات راح ان شاء الله تبيعيهم 45 50 الف، parce que هذو جايين كما قلت لكم هذو اللي مشريين راهم يتباعوا دروك 30 35، كاين اللي يبيعهم حتى 40 الف مع هذاك السلعة. هذيك هي ان شاء الله راح تستفادي في هذا المشروع. كما قلت لكم هذه المشاريع المناسباتيه هي المشاريع الرابحة لكامل البنات، يقارعوا لهم من العام للعام، surtout المشروع تاع الناير. même تقدري تعمريها بالحلوى والقرقاع وهذا الصوالح وتبيعيها complet، ça dépend شحال تجيك نتيا واش حطيتي فيها. وصلنا لنهاية الفيديو، ما تنساوش تدعموني ب j'aime و partage للفيديو. تهلاو في روحكم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في امان الله، سلام.